افتح فيب التسبيح وقول بقلب جريح يا ربي يسوع اعطيني لسان فصيح لكي أسبح اسمك وأشكر فضل نعمك يا رب علمني قدوس اسمك وأجيب وممجد في قدي سيك يا رب يسوع ارحم صنعت مستحق ومستوجب التسبيح والتمجيد يا رب يسوع تسبيحك حلول ولا صرخت طول النهار مديت نحوك يدي يا رب يسوع اسمك حلول جعلت التكالي عليك يا ربي لا تهملني يا ربي يسوع المسيح لا تتخلى عني روحك القدوس لا تنزعه مني يا رب يسوع المسيح بمعونتك اشملني جرحني العدو بسهام وجرحه فيا حقق سبع مرات كل يوم كل يوم أبارك اسمك يا ربي يسوع المسيح اجعلني من اسمك اشتاقت نفسي لك الأرض العطشة يا رب يسوع المسيح برحمتك لا تنسانا لا تنسى بيعتنا املاها من خيراتك يا رب يسوع المسيح ثبتها من شهاداتك شهادتك حلوة في حلقي كالشاد داخل فمي يا رب يسوع نشكر صانع الخيرات نسجد للرب يسوع المسيح رب القوة فلنرك على بخشوع رتب فينا حكامك وبقولك ثبتنا يا رب يسوع المسيح
ارفع شاني من ارفع شاني المسيحيين في جميع المسكونة يا رب يسوع المسيح اشملهم بمعونة وإن كنا فقراء من المال اسمك هو يكفينا يا رب يسوع يجب لك التسبيح ينبغي لك البركات يا رب يسوع المسيح ينبوع كل الخيرات يا رب خلص شعبك وبارك ميراثك ارفع شانهم باسمك ووريهم ملكوتك ملكوتك يا إلهي ملكوت أبدي وسيادتك ملكي سيادة أزلية ومرتفعة وعجيبة يفعلك يا ربي ملك الدنيا تزول والمال كله فاني يا رب يسوع المسيح ملكك غير متناهي تنتهي الممالك نكون زي الأمراء يا رب يسوع المسيح أنت كنز الفقراء فقراء شعبك اغنيهم والمرضى اشفيهم والأيتام من فضلك اغنيهم من فضلك اوفي عن المديونين يا رب يسوع المسيح انت غنى المحتاجين ان كنا محتاجين فلنا ضر ثمينا لنا الحجر الكريم غالي غالي الإيماء وكريم أغلى من الدنيا تمام اسمه يسوع المسيح الغافر كل أثام غافر كل الذنوب سامع لمن يدعو تعترف له كل سبحوا يا كل الأمم مجدوا يا كل شعوب يا رب يسوع أنت تبلغنا المطلوب مطلوبنا
لنا ملكوتك ومراحمك موجودة يا ربي. صاحب جودة وكريم وليس له قط نظير يا ربي يسوع المسيح. أنت على الكل بصير ومتطلع علينا بتدبيرك يا ربي يسوع المسيح. لا تعوجنا لا نعرف غيرك إلا بإنجيلك صدقنا أنت هو ابنك. ثبتنا على الإيمان ونضنا من كل ملال يا رب يسوع المسيح. باسمك نتهلل نتهلل بلا الحان ونرتل بال مزمور يا رب يسوع المسيح. تسبيحا بهجا سرورنا تسبيحا بجتنا هي مجدك يا رب يسوع لك وحدك أنا أخطيت وصنعت الشر أمامك لتصدق في أقوالك تغرم في أحكامك حق وعدل ومراحمك متسعة يا ربي يسوع المسيح. ارحم نفسي المتضعة اضطدعت أمام مجدك واتكلت على قوالك يا رب على شمالك لا توفني مع القوم الأشرار سلكا تقبلني كما قبلت أصرخ بصوت الأشرار وأنا براسم طاعتي. اللهم اغفر لي فإني عبدك الخطية من طبعي وانت طبعك الإحسان ليس عبد بلا خطية الغفران من عندك والرحمة هي من قبلك يا رب يسوع المسيح. اهدني إلى سبلك سبلك تهت عني والعمر فرغ مني يا سلكاً
تقبل توبة اعطيني توبة وغفران ونقيني من كل عيوب يا ربي. ذنوبي ثقلت فراسيك حمل ثقيل قاسي يا ربي يسوع المسيح اشفي كل عوام ورحمك يا إلهي كثيرة جدا ما رحمك يا إلهي لا يحصى لها عددا ما رحمك يا إلهي أكثر من نبات ما رحمك يا فقد كل عدد مرحمك يا إلهي كقطرات الأمطار مرحمك يا إلهي أكثر من رمل البحار مرحمك يا يا نبي علمي يا مرحمك يا إلهي كالأنهار الجارية يا رب نفسي يا رب خلصني يا رب قدوس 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 الله رب السبوت الخالق ورازقهم بالقدس لك أدم رئاس بطركنا وشريكه مطرننا من بسم الأب والابن